الشقيقة تونس، أين التقت قناة الباهية بالثلاثي الذي كان من وراء نجاح المهرجان الصيفي الثقافي للشعر الشعبي بالوديان في طبعته الثالثة وتتويجه إلى مهرجان مغربي لسنة 2024. محمد فريخ أجرى اللقاء بولاية نابل التونسية على هامش المهرجان وعاد لنا بالتالي. رجالا كانوا وراء نجاح الطبعة الثالثة للمهرجان الثقافي الصيفي للشعر الشعبي بالوديان التونسية، ليعلن عن ترقيته إلى مهرجان مغاربي في طبعته الرابعة. رفيق بن رزاق منشط فعاليات المهرجان، والشاعر حبيب مساوي دينامو المهرجان، والشاعر فرج منصر رئيس لجنة التحكيم. يقال شجرة الفن لا تثمر إلا إذا سقتها مياه التشجيع، التشجيع الأدبي والتشجيع المالي. التشجيع الأدبي يرفع المعنويات، يقوي العزائم، يرفع الهمم، يقوي الإيمان بالقدرات، ولكن كل هذا جميل، والأجمل أن يقع تدعيمه بالمال، فالمال قوام الأعمال. وهنا حظيت عمادة الوديان بدعم من السيدة والية نابل والسيد معتمد منزل تميم الذي تعود له إداريا هذه العمادة، وشرفنا البارحة وألقى كلمة الافتتاح، كذلك السيد كاتب عام البلدية وكل السلطات المحلية والمندوبية الجهوية للثقافة على رأسها السيدة المندوبة. فرحان اللي انتم موجودين احنا هنا، خاصة من شقيق الكبرى الجزائر والاخوة في ليبيا زاد كيف احنا وطن واحد. الحمد لله رب العالمين اللي انتم موجودين معنا وغطينا المهرجان هذا في الوديان. الوديان هذه معناها كتشوفوا لها قرية ريفية، اما تمتاز بجمال الطبيعة اللي عندها، والاهم والاكثر اللي فرحنا هما يعني الشعراء كيف معناها كتبوا على القصائد على الوديان. انا من حسن حظي الحمد لله، او من سوء حظي نقول، اختاروني باش نجيكم في التحكيم، وانا مانيش نحكم على شعراء اكبر مني، شعراء كبار، شعراء معناها انا نقرا القصيده نتاعهم لازم نتعلم منهم، في العمر هذا نتعلم منهم، النقطه ديما نتعلم منهم، مهما يكون المستوى نتاعي ديما نتعلم منهم. الحمد لله ان شاء الله هما عطوه في الثقه، ان شاء الله قدام ربي كل واحد يلقى حقه. بالنسبه لي انا ما نظلم حتى بشر، حتى واحد ما نظلمه، ان شاء الله اللي نلقى القصيده نتاعو باهيه باش يتوج. الباهيه بيننا من الجزائر الشقيقه في مهرجان الوديان، في مهرجان وادي الوديان الذي انبثق منذ سنتين وهذه الدورة الثالثة. تحية إلى كل أهالي الوديان كبيرا وصغيرا، تحية إلى قناة الباهية التي شرفتنا بالحضور، وهذا تكريم لنا نعتبره. يا أهل الوديان يا الحنتو في القلب مكان إسلامي على أهل الوديان، إسلامي على أهل الوديان.